عليكم. اليوم غادي نقدم لكم طاخت سيترون. المكونات ديالها غادي نحتاجو الزبده اللي غادي نجمعوا به ماريا، غادي نحتاجو واحد الحليب مركز محلى، غادي نحتاجو الليمون اللي يقدر يعمل لنا كاس ونص الليمون ملي غادي نعصروه، وغادي نحتاجو 3 البيضات. هنايا غادي نجمعوا جوج تليفات، غنفصلوا بيض البيضات على صفر. دابا غندوزو لمرحله ثانيه اللي غادي نخدموا بها كيكس مع الزبده ونعملوه في الطاوه، وغادي نخدموا مكونات اخرى. دابا غادي ندوزو العمليه ديال الخبز ديال لاباج بهاد لاطاخ. غادي ندوبو الزبده باش نجمعوا بها ماريا. دابا غنزيدو الزبده حيت شفنا ماريا ما تجمعتناش كيفاش خصنا. نزيدو واحد شويه الزبده ونعاودو نخلطو. صافي دابا غادي نخدموا صفر د البيضات مع الحليب مركز محلى ومع عصير الليمون. نتلاقاو بعد قليل. دابا ماريا اللي خلطنا غادي نديروها في المول. هو نورمالمون خصنا المول يكون داير وديك اللي كيتحل. في هاد الظروف هذه اللي ما كاينش فيها الخروج، هذا اللي لقيته عندي في الدار غادي نقضي به. غادي نحطو 3 صفار د البيضات، غادي نزيدو عليهم كاس ديال الليمون. خصنا نصفيو الليمون مشاطمات، غادي نضيفو واحد الحليب مركز محلى.
من بعد ما حصلنا على هذا الشكل هذا غادي نحشيو المول ديالنا في الفران لمده 4 ساعات ونخرجوه.